هنيئا لإبراهيم لاغ هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نوال هنيئا لإبراهيم لاغ هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نوال قنوا نكالا لملحدي أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوح ويشهد وضم الإله اسم النبي إلى اسمي إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمي ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد تخذ به الناقة الأدمع متجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافي أو أسنع بردتي ما يعلم الله من دين ومن كرم إن الرسول لسيف يصطدع به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سيمال اليتامى عصمة للأرامل يلوذ بالهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفاضل منزه عن شريك في معاصي فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره ايات عظما احيا اسم حين يدعى دارس الرمم لم يمتحنا بما تعين قلبه حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم عيا الورى فم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا منتسل لو عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على من فاتحته لبديع الإيجاد براءة استهلال ومن خاتميته براءة المحكم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لا دون علمك صلاة ترضيه وترضيك وترضي وترضى بعنا عن والدنا وازواجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه إلا ما كن منهم فلي بحبهم عز وجاء فبجاههم وبعزهم طيب لنا عش الحياة واختم لنا بالخيرية من لا لنا رب سواه تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبو بيا مؤملي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبو بيا مؤملي يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربه العلي قد خص بالربيع إذ كان كربيعي للأرض وشفيعي بكل خاطب معضلي هنيئة ربيعي بمرحتي شفيعي بالمنطق إلى بديعي أبي بها مؤمري أهلا بشهر مولدي شهر العلا وسددي شهر النبي أحمدي شهر ربيع الأولي هنيئة ربيعي
أهلا بشار الفرح شهر الذهب الترحي وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل. شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدهور موشح بين الشهور متوج مكلل. أهلا بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاز خاتم الملل. أهلا بشهر الخاتم شهر النبي القاسم وفاتح وخاتم وآخرين وأولين. أهلا بشار الناصري للحق شار الآمري بالعرف شار الظاهري بكل وصف نكملي. أهلا بشار الهادي لمنهج الرشادي وقائدي وحادي إلى الطريق الأمثل. أهلا بشار سيدي لأحمرين وأسودي من حاز سبق سددي يوم اعتذار الرسل. وقد كفى كلها أعبى وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. لها من خطة جوابه في الحطة من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبل. أهلا بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. شهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل. شهر الذي آثره إله واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل. شهر الذي ما سقط ومن له الحسن فقط عليه جبريل هبط بكل نور معتلي. أهلا بليل اثني عشر في ويومه الأغر وطيب ذلك سحر والنور أفقه الجلي. أهلا بكل ما ظهر من خارق يعي الفكر فيك رافع البصر إلى مقامه العلي. وما رأيت من عجاب آمنة حين النصاب سبابة ثم اقترب بالسجدة المبتهلة.
كما تدل الزهر كما ترى القصر فيه وحل الكسر بالصنم المجدل. وغادت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي. وجنهم في النكد لرميها بالرصد وعزلها عن مقعدي من أجل خير الرسل. ورنة شيطاني جر عظيم الشان من أوضح البرهان لعظم ما بيبتلي. أتمنى ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل. أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل بالمولود في محل زحل. وسابعي الولادة وما تاو السادة من وفق ما أراد إله في الأزل. أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي. بحمد الأولين الأخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل. أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث سر الكون مقدم المبجل. أهلا بشار العجمي إبريل شار الكرمي أكرم بأرض الحرم مولد خير مرسل. أكرم بيوم صار عشرين واستنار لمن حوى الفخار وغفرة من منزله. أهلا بشار النيسان مولد خير إنسان قدوة أهل الإحسان والكامل المكمل. قد تمت الليالي بعدة ليالي في زينة المعالي كالجوهر المفصل. تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي. أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أملي. وال
الختم لي بالحسنى والجمال في الحسنى لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل. وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نختشي غويا بجاي عبدك العلي. صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل. وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. بجاهم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وعمهم بخفي لطف وكفيمه نوائب الدهر ما أفات الكدرة. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصاب الخيار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر العقل العقل والهادي إلى صراطك المستقيم على هنيئا لإبراهيم لاغ هلاله هلال بدا للناذرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نوال. هنيئا لإبراهيم لاغ هلاله هلال بدا للناذرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نوال.